وقبل شوي انا جربت واحد من الشباب يقول انه متعني من حايل ويبي قصيدة بحايل على الاقل. الطيب طير ما كره عالي القال تكفض جناحينها لكل القبايل، ما هو بحصري في قبيلة ومن زال ومن يحصر في ذمه الشعر عايل، كل الخلا تسمع من الصيد وخجال فتحان ربعه بين صايل وجايل، وانا على ضد التفاخر بالامثال افتكر بالله وسوق الجزاير، مني لها الحايل سلام من موال من هاي السد ما يعرفه يتحايل، ما لي بيا ريح وما لي بيا مال يرحده من فوق البلاصايل، لصرت بين جبال ومقابل جبال متكايف ما بين شمر ووايل، في ما لي بيا ريح وما لي بيا مال يرحده من فوق البلاصايل، لصرت بين جبال ومقابل جبال متكايف ما بين شمر ووايل، قبيلتين من ضمها طيب الافعال وصار القبيلة في عيون القبائل، عين في راسي على كل الاحوال، ويطلب مبدا قبل يلبسناها ماي المال مع شمر على رقبتي مال، وانا على الثنتين ماني بعايل، شعر الفخر فيهم وهو قول يقال من طيبهم طابت جزيرة المثايل، قالوا قبل رمح الناخي على الخال وانا كسرت قاعدها بالدلايل، ما عمرها تفتح على حب رجال الا عليه فضل ربها الفضايل، ما عمرها تفتح على حب رجال الا عليه فضل رب الفضايل، كونك مثل يغنيك عن كل الامثال، ما عقب هذا غير يا غير حالي.